كم نعيش في هذه الدنيا؟ كم سنعيش؟ 50 60 70 80؟ العاقل يقدرها صح، هذا العاقل يقدرها صح. إلى متى سيستمر في قبره؟ الله أعلم. بعد 1000 سنة 2000 سنة الله أعلم متى تكون الساعة. هذه الحياة 1400 أو 2000 أو 2000 وشيء، ألا تستحق أن يعمل لها الإنسان حتى يسعد فيها؟ وكم هذه الحياة التي نعيشها؟ 50 60 70 سنة؟ ماذا؟ شيل منها 10 سنوات طفولة، شيل منها 10 سنوات مرض، شيل منها 20 سنة نوم. وإذا سميت الحياة الدنيا من الدناءة والحقارة، هذا إذا عاش الإنسان إلى 60 والسبعين. وكلكم يعلم بلا استثناء، تعلمون أشخاصا ماتوا 17 18 20. ما تستحق، ما تستحق.